السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا شفتوا الفيديو الاولاني اللي تيهضر على كيفاش نجي لكندا، اشنو هما الحوايج اللي خاص يكونوا عندي باش نجي لكندا. وقلنا بان هذاك الفيديو الاولاني راه مهم جدا للناس اللي باقي ما عارفينش لي ديمارش ديال ليميغراسيون لكندا. هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على التنقيط ديال لي كريتير ديالنا، يعني لي ديبلوم، لي فورماسيون، ليكسبيريونس، لاج اي تو. وغادي نهضروا على لي كريتير ديال ان سيليباتير وكريتير ديال ان كوبل سوا افيك او سون enfant. وكيف قلنا باننا غادي نهضروا على لو بروغرام ترافايور كاليفي دو كيبيك. وكنا قلنا بان الكيبيك دايره واحد غري دو سانتيز اللي تتهضر على لي فورماسيون، لي ديبلوم، ليكسبيريونس، وشاك كريتير تتعطي عليه دي بوين. الوغ غادي نجيو نشوفوا انصومبل معنا الغري دو سانتيز اللي هي تتكون من لي فورماسيون، نيفو سكولاريتي اي دومين دو فورماسيون، ليكسبيريونس يعني شحال عندك ديال الخبره، لاج، كونيسانس لينغويستيك يعني تدوزوا واحد تيست دو فرونسي اللي غادي تشوفوا شحال غادي تجيبوا فيه. وبالنسبه للناس اللي باغيين يزيدوا في لي بوين يقدروا يزيدوا تيست دونجلي. سيجور فامي او كيبيك يعني الناس اللي عندهم لي فامي ديالهم هنا في الكيبيك، ولا الناس اللي كانوا جاوا للكيبيك كوم توريست ولا جاوا قراو هنا. اونفون يعني الناس لي كوبل اللي عندهم لي زونفون قل من 12 عام راه عندهم دي بوين، من 13 عام حتى ل 21 عام راه عندهم دي بوين. كاباسيتي دوتونومي فينانسيير هذه واحد لونجاجمون اللي تتسنيو تتقولوا شحال غادي تجيبوا معاكم فاش تكونوا جايين سوا سيليباتير ولا سوا كوبل ولا كوبل افيك دي زونفون. خاصنا نشوفوا بان بالنسبه للسيليباتير راه خاص يكون واصل ل 50 بوين اي بلس باش يكون الدوسي ديالو فاليد. بالنسبه لي كوبل خاص يكونوا واصلين 59 بوين اي بلس باش الدوسي ديالهم يكون فاليد. غادي نجيو نهضروا على شاك كريتير بوحديتو، نهضروا على لي فورماسيون اشنو تيطلبوا لينا. بالنسبه لي فورماسيون كي تشوفوا عندنا هنا راه الماكسيموم دو بوين هو 26 نقطه اللي مقسومه 14 نقطه على النيفو سكولاريتي و 12 نقطه على لي دومين دو فورماسيون. هنا غادي نجيو نشوفوا هنا دايرين سكوندير جينيرال راه هو بكالوريا ديالنا حنا في المغرب. وهاد البكالوريا راه خاصكم تعرفوا بانها هي يعني باش تدفع بكالوريا بوحدها راه سيتي نوت اليميناتوار، يعني خاص ضروري بكالوريا بلس ان ديبلوم. سكوندير بروفيسيونيل راه هو باك تكنيك. بوست سكوندير جينيرال 2 ans هو باك بلس 2 وتيعطيو عليه 4 بوين. بوست سكوندير تكنيك 1 an ou 2 ans تعطيو عليه 6 بوين اللي هو ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي ou technicien. Pour secondaire technique 3 ans اللي هو ديبلوم تكنيسيان سوبيريور عطينا عليه 8 نقاط. بالنسبه للناس ديال لونيفرسيتي يعني الناس اللي قراو في الجامعه راه مفرقين لهم من عام عامين وعلى حساب لي سيكل. كي تشوفوا معنا هنا يونيفرسيتير بروميير سيكل راه عام راه عندهم 4 بوين، عامين راه عندهم 6 نقاط. يونيفرسيتير بروميير سيكل 3 ans et plus راه عندهم 10 نقاط. بالنسبه لدوزيام سيكل من عام للفوق راه عندهم 12 نقطه، اي تروازيام سيكل راه عندهم 14 نقطه. وهذا التروازيام سيكل راه اكزومبل ديال ان ميدسان. بالنسبه لي دومين دو فورماسيون راه الماكسيموم ديالها هي 12 نقطه. وغادي نجيو نشوفوا مجموعين بالنسبه لي دومين دو فورماسيون اشنو تيطلبوا لينا. هنا كي تشوفوا راه هذا الدوكيمون هذا غادي نخلي لكم لو لين ديالو في لو سيت اوفيسيال ديال ليميغراسيون كندا. تشوفوا معنا بانه مقسوم لدو بارتي، بارتي 1 et بارتي 2 ديبلوم étranger ديبلوم دو كيبيك. بالنسبه للبارتي 2 حنا ما تتهمناش لان الاغلبيه ديال الناس اللي دافعين الدوسي ديالهم عندهم دي ديبلوم ديال البلاد ديالهم. الوغ حنا غادي نحاولوا باش نبقاو في هاد لابارتي هادي اللي هي بارتي 2. وبالنسبه لشاك سيكسيون راه عندها لي بوين ديالها ديال دوموندور برينسيبال. بالنسبه هنا تشوفوا لي بو او كونجوان
نخليوها البارتي الماجيه غادي نهضروا عليها ابار. ولكن ديما حنا لو دوموندور برينسيبال هو اللي نتبازاو عليه. راه لا سيكسيون ا اللي تتشوفوا معنا هنا راه هي عندها 12 نقطه، وغادي نحاولوا نتبازاو في لا بارتي 1. غادي نبارطاجي معاكم لو فيشي اوفيسيال كوم سا باش تاخذوا فكره. كي تشوفوا معنا هنا les sections, chaque section et les parties اللي عندنا هنا، وشاك سيكسيون عندها البوان ديال الدوموندور برينسيبال اي البوان ديال لي كونجوان. وكي قلنا تنبقاو في لا بارتي اللي ديال ديبلوم ايترونجير. هنا تشوفوا راه كاينين لي دومين، وقدامهم شاك دومين تلقى قدامه واحد لابريفياسيون راه غادي نهضروا عليها من بعد. غادي نحاولوا نهبطوا شويه باش تشوفوا جوست لا سيكسيون. Section B, par exemple, on a fait 9 points, ou tu as la même chose, qu'il y a MAI, BAC, DOC, ce sont des abréviations. Les radis n'adront le lien, radis نخليه لكم في la page اللي تحت باش تحاولوا الناس اللي غادي يدفعوا بوحديتهم غادي يشوفوا الدومين ديالهم شحال عنده من نقطة. بالنسبه لي سيكسيون اللي كاينين عندنا، راه عندنا سيكسيون ا فيها 12 نقطه، سيكسيون بي 9 نقاط، سي 6 نقاط، دي 2 نقاط، او 0 بوان. ومنها انا عطاو غير اكزومبل كوم الدومين ديال السيكوريتي راه تكون عليه 0 نقطه، اللي ما تعطيوش عليه النقاط، لانه هنا تيقول لك بان هذا لو دومين هذا راه ما مطلوبش في الكيبيك. غادي نشوفوا لا سيكسيون راه كي تتبان لينا هنا شاك سيكسيون اللي شفنا في لو دوسي في هذاك لو دوكيمون. شاك سيكسيون مقسومه لينا ل 3 بارتي: يونيفرسيتير، كوليجيال تكنيك، اي نيفو سكوندير بروفيسيونيل. و بالنسبه لي زابريفياسيون اللي قلنا شاك دومين راه تلقى قدام واحد لابريفياسيون، بحال دوك راه هي دكتوراه، MAI ميتريز هو الماستر عندنا حنا، باك هو لا ليسونس عندنا، ديك ولا AEC هو باك بلس 2، ديك هو ديبلوم ديتود كوليجيال، AEC اتيستاسيون ديتود كوليجيال، DEP et ASP هو لو ديبلوم دو كاليفيكاسيون بروفيسيونيل، يعني الناس ديال التكوين المهني. DEP هو ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، ASP اتيستاسيون سوبيريور بروفيسيونيل. غادي نعطيو ان اكزومبل كوم سا باش تاخذوا واحد الفكره. كي تشوفوا معنا هنا ميدسان مع التكنيسيان سبيسياليزي اون انفورماتيك، نيفو سكولاريتي ديالهم راه هنا الميدسان عنده 14 نقطه، تكنيسيان سبيسياليزي اون انفورماتيك عنده 6 نقاط. غادي نجيو نشوفوا لو دومين دو فورماسيون. تيبان لك هنا بان ان ميدسان الدومين دو فورماسيون ديالو راه كاين في لا سيكسيون او واللي هو 0 بوان. Par contre, le technicien spécialisé en informatique, il y a la section B, où le technicien en informatique a 9 نقاط. هنا إلا درنا التوتال تيبان لنا بأن ان ميدسان راه عنده 14 نقطة. باغ كونطخ التكنيسيان سبيسياليزي اون انفورماتيك راه عنده 15 نقطة. وهذا تيبين لنا بأن راه ماشي الدبلوم اللي تيحكم، راه لو دومين هو اللي تيحكم بزاف، هو اللي تيتعطى عليه النقط بزاف. هو هنا ميدسان عنده 14 نقطة، ولكن التكنيسيان سبيسياليزي راه عنده 15 نقطة. نجيو نشوفوا ليكسبيريونس بروفيسيونيل. بالنسبه ليكسبيريونس بروفيسيونيل راه الماكسيموم ديال النقاط اللي تعطيو عليها هي 8 نقاط. 6 موا اي 6 موا اي موان راه عليها 0 نقطه. الناس اللي ما عندهمش ليكسبيريونس ولا عندهم 4 شهور ديال الاكسبيريونس ولا 5 شهور راه خاصهم يزيدوا في الاكسبيريونس، لان اقل من 6 شهور تتاخذ عليها 0 نقطه. من 6 شهور حتى ل 23 موا عندك عليها 4 نقاط، من 24 موا حتى ل 47 موا 6 نقاط، و 48 موا اي بلس عندك 8 نقاط اللي هو قلنا الماكسيموم. نجيو نشوفوا لاج. هنا كيتيبان لكم بان لاج من 18 عام حتى ل 35 عام
راه عنده 16 نقطة، 36 عام 14 نقطة، 37 عام 12 نقطة، 38 عام 10 نقاط، 39 عام 8 نقاط، 40 عام 6 نقاط، 41 عام 4 نقاط، 42 عام 2 نقاط، 43 عام والفوق راه عنده 0 نقطة. نجيو نشوفوا كونيسونس لينغويستيك. بالنسبة لهنا تتشوفوا بأن كونيسونس لينغويستيك مقسومة لربعة ديال لي بارتي: compréhension orale, production orale, compréhension écrite et production écrite. وبالنسبة للنقاط اللي تيعطيو عليه هو A1 B1 B2 C1 C2. بالنسبة للكومبريهنسيون اورال مع برودكسيون اورال راه A1 B1 عليها 0 نقطة، B2 5 نقاط، C1 6 نقاط، C2 7 نقاط. compréhension écrite et production écrite A1 B1 عندها 0 نقطة، B2 C1 C2 عليها نقطة واحدة، والماكسيموم ديال النقاط في كونيسونس دو فرونسي راه هي 16 نقطة. يعني هنا تيبين لنا هذا الطابلو بأن الكيبيك تتقول لنا راه خاصكم، هي باغا الناس اللي يكونوا يفهموا الفرنسي وتيهضروا بالفرنسي. يعني الناس هما ما باغينش لا ريداكسيون، باغي اللي يفهم واللي يهضر. هنا كونيسونس دو لونغلي يعني حتى هي في التنقيط ديالها راه مقسمينها بهذه الطريقه: سي ال بي 1 ا 4، سي ال بي 5 ا 8 et سي ال بي 9 ا 12. حتى هي عندها 4 ديال لي بارتي: كومبريهنسيون اورال، برودكسيون اورال، كومبريهنسيون ايكريت اي برودكسيون ايكريت. التنقيط ديالهم: كومبريهنسيون اورال اي برودكسيون اورال 0 نقطة في سي ال بي 1 ا 4، سي ال بي 5 ا 8 عندها نقطة واحدة، سي ال بي 9 ا 12 عندها 2 نقاط. بالنسبة ل compréhension écrite et production écrite راه 0 نقطة في سي ال بي 1 ا 4 اي نقطة واحدة سي ال بي 5 ا 8 اي سي ال بي 9 ا 12. هنا فين تنوصيو الناس ديال اللي جايين لكيبيك وباغيين تجمعوا شويه النقاط، حاولوا انكم دوزوا التيست في الفرنسي وتخدموا عليه وتجيبوا نقاط عاليين، سيرتو سي 1 اي سي 2 في الكومبريهنسيون اورال اي برودكسيون اورال. والناس اللي عندهم اللونجلي يخدموها ويديروا يدوزوا التيست فيها، راه حتى هي تتهز النقاط، راه الماكسيموم ديالها 6 ديال النقاط. غادي لابارتي الماجيه غادي نهضروا على سيجور اي فامي او كيبيك، يعني الناس اللي جاوا للكيبيك كوم توريست ولا عندهم لي فامي ديالهم هنا في الكيبيك. غادي نشوفوا لو طابلو اونصون. هاد لو طابلو هذا تشوفوا معنا سيجور او كيبيك. هنا راه دايرين ترافايور ايترونجي و اتيديون ايترونجي 6 موا او بلوس عاطينو 5 نقاط. يعني الناس اللي جاو قراو هنا في الكيبيك 6 شهور واكثر راه عندهم 5 نقاط. الناس اللي جاو قراو 6 شهور يعني 3 شهور وقل من 6 شهور عندهم 5 نقاط. هاد الكريتير هذا بارتيسيبون ان بي في تي او فان دو ترافاي 3 موا او بلوس. راه هاد الكريتير خاص بالناس ديال بلجيك فرانس، لان كاينه واحد لا كونفونسيون ديال واحد لو بروغرام اللي سميتو بروغرام فاكونس دو ترافاي و خاص جوست بالبلجيكي فرانس، ما كاينش عنده علاقه بالمغرب. يعني هاد الكريتير راه ما كاينش عندنا حنا. اوتر سيجور يعني الناس اللي جاو توريست الكيبيك 3 شهور واكثر عندهم 2 نقاط، ولا من 2 سيمانات وقل من 3 شهور راه عندهم نقطه واحده. بالنسبه لي فامي او كيبيك يعني الناس اللي عندهم لا فامي ديالهم، مثلا عندها راجل هنا ولا عنده مرته هنا راه عنده 3 نقاط، عنده ولادو ولا خوتو راه عنده 3 نقاط، غران بير و غران مير 3 نقاط. هذا شويه كريتير بيزار، مي حيت اللي كاينين الا كانوا لي غران بارون الوغ راه غادي تكون توت لا فامي هنا، مي كوميم بويسك داروه راه كاين ان كا اللي كاين. بالنسبه اونكل طونت نيفو نياس يعني ولد خويا بنت خويا ولا خالي خالتي راه تيعطيو على 0 نقطه لان ما معتبريناش. لي كاركتيرستيك دو ليبو ليبوز يعني لا بارتي الاولى اللي تكلمنا عليها تتخص الناس ديال سيليباتير ولا الناس لي كوبل
مي دوموندور برينسيبال يعني دفعت انا ومرتي وانا اللي كنت دوموندور برينسيبال راه لابارتي الاولى تتخصني انا الا كنت سيليباتير لابارتي الاولى بالنسبه لها لا دوزيام بارتي تتخص لو كونجوان ولا لا كونجوانت حتى هما تيتبازاو على لي فورماسيون يعني نفس لو طابلو اللي شفنا جوست لي بوين كي شونج هنا تتشوفوا بان النقط راه هابطين بارابور الدوموندور برينسيبال لي دومين دو فورماسيون حتى هما تيتبازاو عليه وكي غادي تشوفوا هنا حتى هما راه عندهم لي سيكسيون ا بي سي دي او جوست لي بوين كي شونج باغ اكزومبل لا سيكسيون ا اللي شفنا في الدوموندور برينسيبال راه عنده 12 نقطه باغ كونطخ هنا 4 نقاط ولكن راه تيزيد لي بوين يعني الناس اللي ماريي راه تيكونوا عندهم لي بوين طالعين شويه و سي لا ميم شوز لو ميم دوكيمون اللي شفناه ديال غريد دو سيليكسيون حتى هو تيتبازا على لي دو بارتي سي جوست لا بارتي هنا اللي تنشوفوا تنجمعوا فيها النقاط ديال الكونجوان ولا ديال الكونجوان اي وتنبقاو توجور في لا بارتي 1 اللي هي ديبلوم étranger هنا غادي نجيو لاج بالنسبه للاج راه حتى هو تعطيو عليه دي بوين بالنسبه للكونجوان الكونجوانت كي تشوفوا عندنا هنا من 18 عام حتى ل 35 عام 3 نقاط 36 عام و 39 عام 2 نقاط 40 عام حتى 42 عام نقطه واحده و43 عام للفوق 0 نقطه هادو راه ديما نفكروا راه هاد لابارتي اللي تنهضروا عليها دابا راه سي بور لو كونجوان ولا لا كونجوانت ماشي لو دوموندور برينسيبال بالنسبه لي كونيسونس لينغويستيك حتى هما تيتعطاو عليهم لي بوين كي تشوفوا هنا كونيسونس دو فرونسي حتى هي راه نفس التنقيط جوست لي بوين اللي تيختلفوا هنا تشوفوا بي 2 جوج نقاط سي 1 سي 2 3 نقاط 1 A1 B1 راه 0 نقطه في كومبريهنسيون اورال اي برودكسيون اورال بالنسبه لي زوفر دومبلوا فاليدي هذه يعني تتخص لي دو يعني المجموعين واحد فيهم عنده اوفر دومبلوا يعني انا الا عندي واحد لوفر دومبلوا او تنقلب على ان اوفر دومبلوا نحاول انني نقلب بعيد على مونريال حيت كي تشوفوا هنا ريجيون لا ريجيون متروبوليتان دو مونريال راه تيعطيو عليها 8 نقط باش ما بعدتي على مونريال راه تيعطيوك النقاط اكثر كي تشوفوا هنا راه توصل حتى ل 14 نقطه لي زونفون الناس اللي اون كوبل وجايين معاهم لي زونفون غادي تشوفوا هنا بان لي بوين طالعين شويه هنا عندك 4 نقاط بالنسبه لي زونفون قل من 12 عام وجوج نقاط بالنسبه لي زونفون من 13 عام حتى ل 21 عام والماكسيموم ديال لي بوين هو 8 نقاط يعني عندي ثلاثه الوليدات قل من 12 عام انا ما غاديش نقول راه عندي 12 نقطه نو عندي جوست وي بوين يعني ماكسيموم هو 8 نقاط ما تنفوتوش بالنسبه لهاد لونغاجمون هي اللي دوينا عليها في لاكري دو سانتاز هاد لونغاجمون هذا راه شي حاجه اللي اوبليغاتوار خاص دير لا سينياتور ديالها علاش سي ان لونغاجمون اللي اش تقول فيه نعطيو واحد الشرح قصير ديالو هو ديال انا تنقول بانني راني قادر نعيش لمده 3 اشهر فاش نوصل للكيبيك وبهذا المونطون اللي غادي نجيب معايا غادي ندير نبارطاجي معكم واحد لو دوكيمون تا هو اللي تيبين فيه لي مونطون ديال اللي هو هذا سي دوكيمون كونطرا دوتونومي فينونسيير غادي نحاولوا باش ما ندويش عليه بزاف غادي نوريكم جوست هاد لابارتي هادي راه كي تشوفوا راه دوكيمون اجور وغادي نخلي لكم لو لين تا هو في لاباج باش الناس اللي مهتمين راه غادي تلقاو لي لين كاملين ديال على هادشي اللي هضرنا عليه هنا كي تشوفوا معنا بان راه دايرين لكم بوغ ان ادولت شحال خاص يجيب معاه دو ادولت شحال خاص يجيب معاه هنا نومبر دونفون على حساب لي زونفون هنا عندك ان سول انفون شحال خاصك تزيد
et ainsi de suite. يعني حتى تلقاو هذا الفيشي لو لين ديالو في السيت اوفيسيال ديال ليميغراسيون كندا، وحاولوا ديال انكم باش ديروا لا سينيتور ديالكم. الا كنتي انت بوحديتك راه انت لو دوموندور برينسيبال، الا كنتو نتوما كوبل راه خاصكم بزوجكم تسنيو في لو دوكيمون. وما تنساوش كي قلت لكم علاش اوبليغاتوار، لانه تيتعتبر كريتير اليميناتوار الا ما سنيتيش لو دوكيمون ديالك. دابا غادي نهضروا على واحد لا بارتي في لا غري دو سانتيز، حيت كي قلنا في الاول خاصنا نوصلوا ل 50 بوين الناس اللي سيليباتير اي 59 بوين بالنسبه للناس اللي الناس اون كوبل، ولكن خاصنا نردوا بالنا مع هاد لا بارتي هادي سوي اليميناتوار دومبلويبيليتي. راه بالنسبه للكوبل السيليباتير راه عنده 43 نقطه، وبالنسبه للكوبل عندهم 52 نقطه، وهادو خاصنا نردوا معاهم البال لانها تعتبر اليميناتوار. انا نعطيكم واحد ليكزومبل، انا نعطيو اكزومبل ديال ان كوبل اللي غادي يجيو افيك دو زونفون قل من 12 عام، وحسبوا يعني حسبوا لي كريتير ديالهم لي بوين ديالهم، لقاو بانهم واصلين ل 51. غادي نزيدوا 8 النقاط ديال اونفون قل من 12 عام اللي هما دو زونفون هي 8 نقاط، وغادي نزيدوا نقطه ديال لا سيناتور دونجاجمون اللي تيعطيو هذه نقطه تعطى على لا سيناتور. فاش نحسبوا لو توتال غادي نلقاو هو 60 نقطه، وفاش نشوفوا هنا تنلقاو 59 نقطه. الوغ تنقولوا باننا حنا صافي الدوسي ديالنا مقبول، مي نو، راه انك منين ما وصلتيش ل 52 ولا فتيها راه الدوسي ديالك اليميني. داكشي علاش انا تنصح الناس اللي دافعين بوحدهم وتيعمروا الدوسي ديالهم راسهم، فاش ديروا الكالكول ديال لي بوين سورتو الناس كوبل ولا سيليباتير، فاش تعمروا لي بوين ديالكم ولقيتوا بانكم ما واصلينش لهاد لو نومبر هذا، حاولوا انكم تقادوه، سواء انكم تزيدوا في ليكسبيريونس الا عندكم ليكسبيريونس قليله، سواء انكم تعاودوا لي التيست الا جبتوا في لي التيست ما جبتوش فيه لي بوين نيسيسير، يعني جبتوا فيه دي بوين ناقصين بحال جبتوا في سي 1 ولا جبتوا سميتو، حاولوا انكم ولا جبتوا بي 2 حاولوا انكم تعاودوا لو تيست، ولا تزيدوا بحال هكا الا عندكم مع لونجلي دوزوا لو تيست في لونجلي باش تطلعوا من لي بوين ديالكم وديباسيو هاد لا سي هاد لو سوي اليميناتوار باش تلقاو ان عاد تزيدوا لي زونفون باش توصلوا لهاد لي بوين هذا. ونتمنى الفيديو يكون عجبكم، ان شاء الله غادي نديروا فيديوهات اخرين اللي غادي نهضروا على تفاصيل اكثر. ما تنساوش تخليو لينا لي كومونتير ديالكم، ديروا جيم، ابوني، غادي نقول لكم اجي نتعاونوا.